نحن عادة ناخد ضيفنا على القهوة. بما انه حضرتك ما عندك وقت تروحي على القهوة ولا عندك وقت هالقد تكوني مرتاحة، وقتك كله بالطيارة، الليلة قررنا انه ناخدك على الطيارة ونشربك القهوة او الشاي اللي انت بتشربيه هونيك حتى ما يتغير عليكي شيء. تفضلي لكان ست مريم على الطيارة، يلا حتى ما يتغير أهلا عليكي وسهلا شيء. بكم على متن طائرة أحلى ناس المتوجهة من لبنان إلى عالم النجوم. نتمنى لكم رحلة ممتعة. اهلا وسهلا فيكي على متن طائرة احلى ناس ست مريم. أهلا فيكي. مريم تغير عليكي شيء؟ بلا في اسباس اكثر. هلا احلى هون ما هيك؟ ايه احلى هون مع الاضاءه وهيك. تعبت من الطيارة؟ تعبت من الطياره شوي، تعبت من السفر شوي. تعبت من الطياره نفسها يعني. هي الثقيله انه انت بتنامي بالطياره وبتاكلي بالطياره وبتشربي شاي ديتك انه عايشه. انت بتشربي شاي ما هيك؟ انا ما بشرب بتشربي شاي. لا، قهوة؟ ما احنا بشرب عادة قهوة. بنشرب قهوة. انا باخذ قهوة بليز. ميرسي. ثانك يو. في سكر ولا ما في سكر؟ ما جايبين لك سكر. ميرسي. ميدل ايست، تحيه للميدل ايه ايست. تحية لطيران الشرق الاوسط. زقفوا لهم، بس بتزقفوا لي أكيد. لأي. شكرا كثير، ميرسي كثير. انجوي يور تي. بتشربي دايما شاي على الطيارة مريم؟ ايه بشرب بحياتي شاي، يعني انا ما بشرب قهوه. طب مريم شو بتعملي برا ما بتعمليه بلبنان؟ يعني بس تسافري ممكن تجني، ممكن تعملي كثير اشياء هيك مريحة لإلك ما بتعمليها بلبنان؟ ليكي انا ماني متطلبه وماني حدا بسهر تقول انه مثلا بروح بسهر على رواق. لا انا كثير يمكن تمشي تاكلي بيتوتيه. سندويشة على الطريق، بس يمكن تقعدي هي على الطريق مثلا. فكره اني انا اكون لوحدي هيدي برايسلس.